السلام عليكم وليداتي بنياتي، هانيين ان شاء الله تكونوا بخير وبألف خير. اليوم ماما امينه، الناس اللي ما كياكلوش الخرج في واحد المدة، انا جيتهم بواحد الطريقة اللي بقى عندهم حتى 3 شهور، حتى المدة اللي سالي فيها الخرشوف وهو يبقى عندهم. هانتوما وليداتي، انا شريته بزايد وغادي نخليه عندي مده ديال 3 شهور ولا شهرين ونص ولا حتى 4 شهور الا ما قاسوش الماء. هانتوما وليداتي، ونجي معكم الطريقة. ودابا وليداتي انا غنوريكم الطريقة. ها هو الورق حيدتو، هذاك الحواشي اللي تيكونوا فيهم الورق بحال هذا الشكل هذا، بحال هكا. يا هانتوما وليداتي، دابا ان شاء الله باقي صغير بحال هذا الشكل هذا. كنحيدو هاد الوريقات. هانتوما انا خليته غير عود، هانتوما غادي تشوفوا معايا الطريقة. يبقى عندكم قلت لكم شهرين 3 شهور حتى 4 شهور غير في الثلاجة ماشي في الفريغو. هانتوما وليداتي كنحيدو هاد الحواشي ديال الجناب اللي فيهم الربيع بحال هاد الشكل هذا. والله وليداتي الا بقى عندي 3 شهور انا ماشي بالتجربة بحال هاد الشكل هذا. هكا هكا تنخليه ما كنقيهش نعرفو، كنخليه بكل شيء ديالو. هانتوما وكنشد واحد الميكه وكندير فيها، ما كنديرو لا في ماء لا في حامض لا حتى في حاجة، وكنبقى غادية مع هاد الطريقة بحال هاد الشكل. انا غادي نوريكم. هانتوما وليداتي ما كنحيدش منه القشور ولا شي حاجة، غير هاد الجنب هذا، غير هاد الجنب، هاد الوريقات اللي تيكونوا في الجنب هما اللي كنحيد. وكنبدا ما كنغسلو ما حتى حاجة، حتى تنبغي نخدم به كنقيه. ها نتوما وليدات كيجي بحال هاد الشكل هذا هكا، ها نتوما بحال هكايا. وكنخليه في الميكه ديالي وكندير القدر. انا درت بزايد، تيعجبني الخرشوف مع الزيتون، تيعجبني ما وصحي مزيان وليداتي. هانتوما هي هذه رطبه، هانتوما كنحيد ليها غير هاد العريقات هادو، ها هما كنحيد هاد الوريقات هادو وكنقسمو الشكل اللي بغيت، الشكل اللي بغيت، ما نقيش، ما تنقعش. الا ضرباتو الريح وهو منقي تيضيع. هانتوما بحال هاد الشكل هذا هكا بالقشور ديالو وليداتي، ما تحيدوش منه القشور وما تنقيوهش. هانتوما هي هادي عندي طرية، ما غادي نحيد منها والو، حتى هادوك الحواشي ديالها طريين غادي نحطها في الميكا بحال هكا. وانا غادي نعاود معكم الطريقة. هانتوما شريته ما شاء الله باقي جديد باقي رائع. هانتوما كنحيد هاد الجناب. هانتوما وليداتي انا كنوريكم الطريقة. هانتوما كنحطهم هكا في الطبلة ماشي مشكل، ما غنغسلهم دابا ما والو. هانتوما وليداتي غير طريقه وليداتي عن تجربه، ماشي درتها وما جربتهاش، والله تجربتها وليداتي. تيبقى ليا واحد المدة انا تخلعت، ما قلتها لواحد الجاره ديالي، قالت لي ما يمكنش، ودارتو وجاها وبقى لها الخرشوف. هانتوما ونهار اللي تبغيو تنقيوه نقيوه، خضروا به سيمانه شهر، وقت ما بغيتوه، حتى من دابا، حتى من دابا وليداتي. هانتوما ها هو الخرشوف ديالنا، هو هذه الطريقة. هانتوما تنحيد له غير الجناب ديال الورق. هانتوما هو هذا وليداتي بحال هكا، ما كنحيد منه حتى حاجة لا وسخ لا والو، كيبقى هكايا في الثلاجة ديالنا لتحت، ما تنديروش في الفريغو. عمر الخرشوف ما كيكون في الفريغو، الخرشوف دائما تيكون لتحت، واخا تيكون منقي، ولكن لا فات اسبوع تيخماج. ولكن هذا انتم جربوه وقولوا قالت ماما امينه. ونتلاقى مع وليداتي. ودابا وليداتي هانتوما كتشوفوا معايا، ها هو الخرشوف ديالي في الميكات. هانتوما شوفوا ما شاء الله شحال درت منه. هانتوما وليداتي، هانتوما هو هذا الخرشف، هانتوما كتشوفوا معايا. والله وليداتي الا اقتصادي وصحي وطري. كنشريو من عند هادوك اللي كينقيو 10 دراهم، والله وليداتي ما فيهم والو، وعامرين خيوط وفيهم غير الزبل حاشاكم. ودابا درتو راسي، هانتوما وليداتي طري، هانتوما والميكات عامرين، الميكات عامرين. يلاه بحال هادشي كله ما شاء الله ب8 دراهم، ماشي حتى على 8 دراهم، على الشمته وعلى هذا. دابا ملي كديروا له هكا ما كيستغرقش واحد ربع ساعة ولا ثلث ساعة ديال النقاء. هنا جوج ديال القباطي كبارين ب8 دراهم، 160 ريال مغربيه، ودرت بها ما شاء الله شحال ديال هذا. ها نتوما وليداتي، هو هذا ما كنقيه ما والو. ها نتوما كتشوفوا معايا، كنمشي نشريه ب10 دراهم. كتقولي الزربه، الناس اللي كيضربوا الحسبات الزربه راه هذه كثر من الزربه. والله العظيم وليداتي ربع ساعات تكوني جالسة كاع لين فريط كطيب الغدا ديالك وانتي جالسة كتحطي فيه، تتنقيه وكديريه في الميكات وتحطيه في الثلاجة ديالك لتحت. راه عمر الخرشف، الناس اللي تيقول لك تيديروه في الفريغو راه ما عمر الخرشف تيكون القوقيه، ولكن الخرشف عمره ما تيكون. والله وليداتي الى فكرة رائعة وزوينه واقتصادية، فيها بزاف ديال الحوايج، اقتصادية وكتشدو تاكلي واحد الحاجة انت نقيتيها بيديك. ها نتوما وليداتي، دابا بحال انا حنا جوج الناس، جوج تنفرق الميكا على جوج، ما يمكنش لينا ناكل هاد الميكا. اذا بحال انا 8 ديال الدراهم عطاتني 800 ريال ديال التوفير. ما نكذبش عليكم، اللي بغى يوفر لوليداتو راه ماشي عيب. ها نتوما وليداتي، بحال دابا تنشري هادي ب10 وهادي ب10 وهادي ب10 وهادي ب10، اذا هي 800 ريال وما فيهاش النص ديال هادي، ما فيهاش النص ديال هادي. قولي بحال لي هادشي كله شريتو ب1600 ريال. ها نتوما وليداتي، وهذا هو علاش انا كنقيه. كنجي الوقت ديالو ليك انا كنشري المرقي، ولكن تنضرب تماره فيه كتر وتلقاه مخشب، تلقاه وليداتي مخشب، ومنين كديروا شي كيطيب شي ما كيطيبش. اما هذا راه انت كديري اللي غادي طيب لك واللي غادي تستافدي منها، وداك المخشب راه كترميه. ها نتوما وليداتي، وهذه هي الطريقة كما قلت لكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وليداتي.